بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه وأسأله التوبة. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام، ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيد كرمك. أحمدك بجميع محامدك ما علمت منها وما لم أعلم، وعلى جميع نعمك ما علمت منها وما لم أعلم. وعلى كل حال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله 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 سبحان الله. الحمد لله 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 الحمد لله. الله أكبر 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 الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله الملك الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الستار لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله خالق الليل والنهار لا إله إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله إيمانا بالله لا إله إلا الله أمانا من الله لا إله إلا الله أمانة من عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا وصدقا لا إله إلا الله تعبدا ورقا لا إله إلا الله تلطفا ورفقا لا إله إلا الله قبل كل شيء لا إله إلا الله بعد كل شيء لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله العلي العظيم
لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله أكرم الأكرمين لا إله إلا الله أرحم الراحمين لا إله إلا الله حبيب التوابين لا إله إلا الله راحم المساكين لا إله إلا الله هادي المضلين لا إله إلا الله دليل الحائرين لا إله إلا الله أمان الخائفين لا إله إلا الله غياث المستغيثين لا إله إلا الله خير الناصرين لا إله إلا الله خير الحافظين لا إله إلا الله خير الوارثين لا إله إلا الله خير الحاكمين لا إله إلا الله خير الرازقين لا إله إلا الله خير الفاتحين لا إله إلا الله خير الغافرين لا إله إلا الله خير الراحمين لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جوده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضاء نفسه ومداد كلماته لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحان ربي العلي الأعلى الكريم الوهاب يا وهاب سبحانك ما عبدناك حق عبادتك وسبحانك ما عرفناك حق معرفتك سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك سبحانك ما شكرناك حق شكرك سبحان الله الأبدي الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله رافع السماوات بغير عمد سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد سبحان الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله الملك القدوس
سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والهيبة والجلال والجمال والكمال والبقاء والثناء والضياء والآلاء والنعماء والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت الملك الحق الذي لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حاكم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منعم يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا رب يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا معطي يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا صبور يا صادق يا ستار يا من تقدست عن الأشباه ذاته وتنزهت عن مشابهة الأمثال صفاته يا من دلت على وحدانيته آياته وشهدت بربوبيته مصنوعاته واحد لا من قلة وموجود لا من علة يا من هو بالبر معروف وبالإحسان موصوف معروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية أول قديم بلا ابتداء وآخر كريم بلا انتهاء وغفر ذنوب المذنبين كرما وحلما يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا دائما بلا فناء ويا قائما بلا زوال ويا مدبرا بلا وزير سهل علينا وعلى والدينا
وعلى والدينا كل عسير لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك وعظم شأنك ولا إله غيرك. يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته. ألا إلى الله تصير الأمور كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا وليس وراء الله المنتهى. من اعتصم بالله فقد نجا. سبحان من لم يزل ربا رحيما ولا يزال كريما. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله وتبارك الله رب السماوات ورب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا فردا وترا حيا قيوما دائما أبدا. لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. حسبنا الله لديننا. حسبنا الله لدنيانا. حسبنا الله لما أهمنا. حسبنا الله لمن بغى علينا. حسبنا الله لمن حسدنا. حسبنا الله لمن كادنا بالسوء. حسبنا الله عند الموت. حسبنا الله عند القبر. حسبنا الله عند المسائل. حسبنا الله عند الصراط. حسبنا الله عند الحساب. حسبنا الله عند الميزان. حسبنا الله عند الجنة والنار. حسبنا الله عند اللقاء. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. محمد رسول الله حقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالصلاة فريضة وبالمؤمنين إخوانا وبسيدنا الصديق وسيدنا الفاروق وسيدنا ذي النورين وسيدنا المرتضى أئمة الهدى رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. مرحبا بالصباح الجديد وباليوم السعيد وبالملكين الكاتبين الشاهدين العادلين.
حياكم الله تعالى في عرة يومنا هذا. اكتبا في أول صحيفتنا بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. على هذه الشهادة نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. بسم الله خير الأسماء. بسم الله رب الأرض رب السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه البعث والنشور. أصبحنا وأصبح الملك لله العزة والعظمة والكبرياء والجبروت والسلطان والبرهان لله والآلاء والنعماء لله والليل والنهار لله وما سكن فيهما لله الواحد القهار. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم عليه السلام حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وآله وأصحابه عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سفي الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا من أرسله الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا من زينه الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا من شرفه الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا من كرمه الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا من عظمه الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام المتقين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله رب العالمين،
صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.